رايح مكسر الا اذبه حتى ما ابلع. خير شكو يا ولد؟ منين اجى الخير ذا حمودي ورايا؟ شكو؟ والله خاضوا ما شو اسوي لك؟ حمودي قلب الموطور. وانت ليش تريد تنطيه اياه بالمطار؟ ولا خاض والله ما يتعاند حمود، قلت له ولا حمود الجو يخوف ما اقدر انطيك اياه خاف تنطر، قال لا جيب همي. والله شو جانا يحرج هو الموطور. اقسم بالله هذا كسر الدرع مكسور يرقص، امشي جيب لي بلاس خلنا اضبه. التاير انطقق، انجو على الله يطقق راسك. ليش يا حمودي؟ والله مطبعين المطر وما سيطرت على السكان. يا ولد انت زمان ترى طاب بعينك مطر مو تايت. زين وحمود خو ما بي شي. انا خلي يولي كل شي ما بي، بس كلمات بسيطة. مشقوق راسه واحنا من هنا نظل لازقه على الطريق. انا ما لي علاقة، اعطيتك الموتور كل شي ما بي، جيب لي اياه مطعطع. لا والله ما اخليها حرام. اذا باكر اقعد والقاك ما مصلحة يا حمود ليش لي عندك الثانية؟ وانا تدري بيهم مخبل وقد احذر من انذر. سهلة يا ابو الموطورات يا ابو اذن.